صباح الخير خواتاتي، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo نتوما في احسن الاحوال، هانيين فرحانين يا رب. ما تنساو تصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا اليوم نهار شحال راه شباب البنات، شباب بزاف والله. جو زعما ربيعي بامتياز، غير تاع قعدات وخرجات وكاع. المهم خواتاتي، جيت نهضر لكم على واحد الحاجة يا ودي، زعما غمتني هكا القنطه قبضتها لي. قولوا لي علاش؟ بين سقسيكم، الفقير ما يعيش، المسكين ما يعيش، اللي ما يبين لكمش كيما حنا نقولوا ما يجيش يفيش عليكم ويطرطق عليكم. تسيو تكرازيوه شحال ما تقدروا، تسيو تطلقوا السم تاعكم لكم تعاليق. شوفوا اذا بني ادم نعرفهم زعما يعرفوني وراهم يدخلوا ب les faux comptes، نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. عند الله تلتقي الخصوم، وان شاء الله باذن الله كما قال نشري المصاحف ونحطهم في الجامع. اذا بني ادم ما يعرفونيش، قولكم مالكم ولفتوا الناس تكذب عليكم، ولفتوا الخرطي، ولفتوا الزخ والفخ بالكذب، ولفتوا كل واحد على حسابه، كل واحد على حسابه. يا اختي راكي باغية تعيشي في الكذب، وراكي باغية تعيشي في التبلعيط، وراكي باغية تعيشي في مانيش عارفه. روحي، شكون اللي قال لك تدخلي عندنا حنايا؟ شكون؟ حتى واحد ما قال لك تدخلي عندنا اختي. احنا كي رانا نبارطاجو للناس القليلة والناس اللي طحنتوها، الناس اللي ولات مسكينه حاسبه روحها حاشا اللي ما يستاهلش، كيما قال حاسبه روحها مسكينه ما تسوى والو. تلقيها النهار وهي تخمم، النهار وهي في اكتئاب، النهار وهي في كيما قال تكشها panique attaque، تكشها مانيش عارفه بسبتكم. الى اين ورانا رايحين؟ ورانا رايحين ونروحوا ونولوا la faute نتاعكم ما نتاع تا واحد. تلقيها الا تعشت ما تفطر ولا فطرت ما تتعشى، وتلقيها النهار وهي في التعاليق comme quoi هي bourgeoise. مالك اختي؟ قناتي وانا حره فيها ونحط اللي نبغي. انت واش دخلك؟ واش ضرك؟ واش راح لك؟ ناكل الحمص، ناكل الفول، ناكل العدس كل مرة وربي شعال كاين لي الحمص ما راش لاقيه. كبالك انت اللي راكي تهضري العدس ما راكيش لاقياته. مالكم كليتونا. وكاينه وحده صاحبه قناة مانيش عارفه توصلها حتى مانيش عارفه، بيع وعاود طلع، بيع وعاود طلع، وطلعوهم ومانيش عارفه وكل شيء. علاش النهار يتخرط عليكم؟ جات وش جات تقول كل واحد يلتها في روحه، كل واحد يديها في راسه. علاش تضلوا تهضروا وتقولوا احنا قناة بسطاء وحنا خاطينا الزخ والفخ، وحنا اللي بغى يزخ يفخ نتوما راكم متمنيين. واش راني متمنيه انا التكعرير تاعك اختي؟ الواحد راه يكبر وراه يوعى. قال لك ما تخافش مع باين نهضر وصاي. والله العالي العظيم لا تدخلونا في واحد الصوالح كارثة وخلاص، كارثة. مالكم غير اللي طلعت بها شوية جات تطرطق وتكبر على الناس. normal، الواحد ما ينساش يا اختي اصله وفصله، ما ينساش كيفاش كان. علاش هذا تلقي غير هذا الجيعانين كي تطلع بيهم الحالة اللي تلقاهم هكا يطردقوا ويتكبروا. تجي ما هدرت عليك، ما حوست عليك، ما والو. انا اصلا انت ما كش تباني لي. انا اصلا كي نهضر على البني ادم راهم الله يبارك قنواتهم فيهم الملايين، مانيش نهضر عليك كاع انت، ومانيش شايفاتك ومانيش حاسبه عليك. تجي طاقيني وحده كيما قال متتبعه امينه، تشوفي فلانه شراها تهدر. اذا كنتي عليا نقول لك روحي يا اختي، راكي شارفه وراكي دايرة بزاف صوالح مغضبه بهم ربي، روحي تلعبي بعيد، ما تحوسيش علينا حنا. قالت لهم ماذا بهم يلتهوا في قناتهم، وكيشوفوا قنواتهم ما طلعوش يبدوا يجبدونا حنا لاليات. فاش لاليه؟ فاش انا شكون اللي تغيرني وشكون لاليتي كيما قلتي انتي؟ اللي الله نشوفها ثابتة في دينها، ونشوفها الصلوات في وقتهم، ونشوفها النوافل، ونشوفها المصحف مكملاته، ونشوفها الأربعين النووية، هذيك هي. لا بصح وحده نهار وهي تبين في مانيش عارفه شاوه فكسمو نجي انا انتي لالياتي انتيا. روحي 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 روحي. شوفوا niveau bas وتحطونا كيما قال في واحد المواقف تردونا ما نسواوش حتى بصله. راني نبارطاجي مع خواتاتي، انا تاني نقدر كي ندير شوايه نبارطاجيها معاهم، ونقدر انا تاني كي نشري مانيش عارفه شوا نبارطاجي معاهم. بصح لا، كتلناهم ساكن الناس البسطاء، كتلناهم ساكن الناس اللي قيتها قيس روحها، اللي ما عندهاش الله غالب، كتلناهم دخلناهم في حيط. شحال من وحده طلقت بسبتنا حنا. تاثري اثري نيشان، ما تاثريش اختي روحي اصلا ما راكمش قاع تاثروا بالايجاب، راكم تاثروا غير بالسلب. اطلقي، اخدمي، اديري الراجل منا، انت والراجل كيف كيف، مانيش عارفه علاش عليكم هادشي كاع. علاش احنا دولة مسلمه؟ لا، ما يشقاش تبقاو تقلدوا الغرب في كل شيء. ما تنساوش باللي حنا امه لا اله الا الله محمد رسول الله. روحي نصحيها على الحجاب ونصحيها على الجلباب ونصحيها على الاخر وبركاكم من نهار وحده تجي تطلع تقول لك مانيش عارفه انايا بقلاوه الجوز واللوز بقلا. احنا نديروا البقلاوه حتى بال pot cassé وحتى بالحمص وحتى باللوبيا grainée. انتي واش راح لك من الهضرة نتاعك؟ باينة باللي قليطه وغير بغيتي زعما هكا شوفوني يا ناس وخلاص. نروحوا ونولوا la faute نتاع الناس اللي راها تقيمهم والناس اللي هتطلع بيهم والناس اللي كي يشوفوا قناة بسيطة يطحنوها، ما يدعموهاش نهائيا، jamais يستخسروه فيك. بصح كي يشوفوا وحده نهار وهي تخرط عليهم وتوريهم في الكيوي وفي البنان، بالك مسلفه دراهم باش شريتهم ولا مانيش عارفه هذيك، وهي يطلعوا لها من شانها. الله غالب، بني ادم يتبعوا التفاهة، وكما قال خلوها تزيد تطغى. معليش، انتفاضة هذه والهضره هذه اللي هدرتها، وحده جاتني في التعليقات، واش تقول لي؟ ماشي وحده، بزاف. درت لكم هذيك تاع قلبت لكم الصاله مع البيت ومانيش هذا، ما شريتش وما درتش، غير بالجود بالموجود، غير سدادر وقلبتهم. وحده انا وكان جيت كيفك ما نبينش كاع. وحده انا وكان جيت كيفك نحشم من. علاش نحشم اختي؟ انا ما راني نبين روحي عريانه، ما راني انا ولادي ما رانيش نبينهم، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. وان شاء الله ربي يثبت بناتي. انت الحقي بعدا غير بناتي ومن بعد ساهل، بناتي ومستورين، كي يبانوا بحجاباتهم وجههم وما يبانش. فاش نحشم على روحي؟ فاش؟ وريني هكا حاجة راني دايرتها اللي نحشم عليها. ما عندي علاش نحشم. واذا كانوا الناس اللي نعرفوهم، قلت لكم انا خصيمتكم يوم القيامه، خاطش اليوتيوب صعيب. كاين صحابين القنوات اللي يبغوا يطحنوا قنوات صغيرة كي يشوفوهم باللي عندهم كيما حنا نقولوا يقدروا يمدوا، يقدروا يوصلوا. بصح بيناتنا ان شاء الله الايام باذن الله، باذن المولى عز وجل، وثقتي بربي سبحانه. قال لك لو اجتمع اهل السماء والارض على ان يضروك لن يضروك بشيء الا بما قد كتبه الله لك، ولو اجتمع أهل السماء والأرض على أن ينفعوك لن ينفعوك بشيء إلا بما قد كتبه الله لك. انتم حفروا وديروا les commentaires وبعثوا الهواهي وتاعكم وحلوا les comptes، وحنا ان شاء الله نوصلوا نطلعوا باذن الله. محبة الله كنوز، اذا احب الله عبدا احبب الناس فيه. كاين نسبه كبيرة الحمد لله تبغيني على بساطتي، لا خاطرش عارفين شا كاين. الانسان كي يكون مخادع والانسان كي يكون كذاب والانسان كي يكون يبلعط، باين من النبرة تاعه تاع صوته. هذه هي. ما قدوناش، شافونا باللي بلوكيناهم من كاع الصوالح، وشافونا باللي ما سامعين بهم كاع، وشافونا مانيش عارفه، ولاو يطاكيونا هنا. قاعدة باذن الواحد الاحد راني هنا في اليوتيوب حتى نهار اللي نوصل ان شاء الله باذن الله. تهلاو لي في رواحكم اخواتاتي، واللي تبغي تزوخ وتفوخ ومانيش عارفه تندبه تطرطق تضرب راسها مع الحيطان، انا لا دخل لي. انا كي نهضر راني عارفه علي من راني نهضر. اللي راكم هنا تسموه كاع مانيش نهضر عليكم، نهضر على بني ادم كاع واحد اخرين، نتوما اخر همي. خاطر كيما قال لك يجي النهار وين السقوط الحر يكون. تهلاو لي في رواحكم اخواتاتي، سلام.